عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة من قناة وصفات الأحلام. اليوم إن شاء الله غادي نقدموا بيتزا حلوة بالكوكيز. تابعوا معنا المقادير وطريقة التحضير. نبداو على بركة الله بالمقادير. كنحتاجوا نصف ملعقة صغيرة من بيكربونات الصودا، كنحتاجوا نصف ملعقة صغيرة كاكاو مر، كنحتاجوا ملعقة صغيرة فانيليا، 250 غرام دقيق أبيض، 100 غرام سكر سنيدة، 100 غرام زبدة، 100 غرام شوكولاتة الكوكيز، بيضتين. الخطوة الأولى أننا كنديرو سكر فانيليا. كنحتاجو 100 غرام من السكر سنيدة، نديرو الكاكاو نصف ملعقة صغيرة من الكاكاو المر، وكنحتاجو زبدة تكون درجة حرارة ديال المطبخ، وكنعجنو الكل. بعد كنضيفو البيض، جوج بيضات، وكنخلطو كلشي. كنضيفو الدقيق 250 غرام ديال الدقيق، مع نصف ملعقة صغيرة بيكربونات الصودا، وكنخلطو الكل. يعني كنضيفو جميع المكونات، كتبقى لنا غير الشوكولاتة. هذا هو القوام ديال العجين ديالنا، كتجي على هذا الشكل، كتجي خفيفة. من بعد ما خلطنا العجين كناخذوا واحد ال moule على هذا الشكل هذا اللي كيكون كيتهز، كندهنوه بالزبده ومن بعد الدقيق. ال moule كيكون في القطر ديالو 30 سنتيم بالنسبة لهذا ال moule هذا، وكنحطوا فيه العجين اللي خلطنا. الان كنسرحوه في ال moule، كنديروا يدينا شوية ديال الدقيق الابيض باش ما تلتصقش لينا، وكنبقاو نسرحوها حتى كنوزعوها على ال moule كامل. من بعد ما سرحنا العجينة في ال moule كناخذوا حبيبات ديالنا ديال الكوكيز 100 غرام اللي كنا قلنا، كنبقاو نسرحوها فوق العجين. بعد ما وجدت البيتزا ديالنا كندخلوها الفران طيب بدرجة حرارة 180 درجه لمدة نصف ساعة. البيتزا ديالنا بالكوكيز هي واجدة، كتبقى لنا لمسه اخيرة ممكن اننا نضيفوها. كنضيفوا هاد الحليوات باش كنزينوا بهم هنايا. الى عجبكم الفيديو ديروا like وبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم واشتركوا في القناة. السلام عليكم.